والسلام عليكم، عاملين ايه الاخبار؟ في الفيديو بتاع امبارح اتكلمنا عن الريلمي 7 وقارناه بقى بالمنافسين، وشفنا الموبايل ده يستحق الشراء ولا لا. وكان موبايل او الفيديو جامد جدا، فهتلاقي اللينك بتاعه في الديسكربشن تحت. واخيرا جت دور بقى على الريلمي 7 برو، والموبايل ده اكتر موبايل حاليا الناس بتتكلم عنه، عمالين يقولوا بقى ما تشتريش الموبايل ده غالي قوي، المنافسين احسن منه، تسعيرة الريلمي 7 احسن من الريلمي 7 برو وحاجات كتير قوي. فالفيديو ده انا الصراحه متشوق جدا نشوف هل الموبايل ده فعلا يستحق الشراء ولا لا، او هل المنافسين فعلا افضل منه ولا لا. وعايز اقول لك ان انت هتتفاجئ جدا في اخر الفيديو ده، فانصحك جدا تكمل معايا الفيديو لحد الاخر. وزي ما قلت الفيديو اللي فات، الفيديو ده ما يعتبرش يعني ريفيو عن الموبايل قد ما هو مقارنه. يعني الفيديو ده بتاع واحد معاه مثلا هنقول 6-7 آلاف جنيه ونازل يشتري موبايل دلوقتي ومحتار يشتري انهي موبايل مثلا، ايه افضل موبايل بالنسبه له. يعني من الاخر كده الفيديو ده يعتبر دردشه كده ما بيننا وما بين بعضينا عشان نشوف افضل موبايل في الفئه السعريه بتاعه الريلمي 7 برو. بس قبل ما نبدا بقى تنزل تعمل لك الفيديو، عايزين نوصل الفيديو ده ل 1000 لايك، احنا قادرين نعملها. انزلوا اعملوا لايك حالا ويلا بينا هنبدا. طيب دلوقتي في 4 موبايلات منافسه للريلمي 7 برو، واول موبايل فيهم هو اقرب موبايل للريلمي 7 برو، اكتر موبايل منافس ليه جدا، وفعلا ممكن تقعد قدامهم يعني يومين بتفكر تشتري ده ولا ده. وهو الشاومي مي نوت 10 لايت بنسخه ال 6 جيجا رام وال 128 جيجا بايت ذاكره داخليه، وتقريبا بنفس السعر. والتاني موبايل معانا هو اخو الريلمي 7 برو الصغير، وهو الريلمي 6 برو. والصراحه بالرغم من ان الموبايل ده يعتبر يعني ارخص منه شويتين 200 جنيه تقريبا، بس احنا كنا لازم نحطه في المنافسه دي. ويليهم معانا الهواوي نوفا 7 اس اي اللي هو سبيشال اديشن نسخه ال 8 جيجا رام وال 128 جيجا بايت ذاكره داخليه. وكمان معانا الاوبو رينو 4 برضه نسخه ال 8 جيجا رام وال 128 جيجا بايت ذاكره داخليه. وبالرغم برضه من ان الهواوي والاوبو الاثنين برضه اغلى موبايل بحوالي 300 جنيه، بس احنا كان لازم نحطهم في المنافسه معانا. بس قبل ما نكمل كده اصبروا كده معايا دقيقه، احب اقول لك بس انا عندي قناه تانية خاصه بالاكل بقى، ريفيو اكل ومش عارف ايه، بنجرب مطاعم، بنجرب اكلات جامده. بصوا القناه جامده جدا، فخشوا تلاقي اللينك بتاعها في الديسكربشن تحت، خشوا قلبوا فيها كده هتعجبكم باذن الله. ولو عجبتكم انزلوا اعملوا اشتراك ليها، ويلا بقى نكمل بقيه الفيديو. ونبدا اول حاجه معانا في المقارنه وهي الشاشه. عندك كل الموبايلات في الفئه السعريه دي او يعني معانا في المنافسه جايين بشاشه من نوع سوبر امولود، بس عندك الريلمي 7 برو بيعلى عليهم بان هو جاي لك بشاشه بريفريش ريت عالي اللي هو 90 هرتز. واخيرا ان ريلمي يعني سمعت كلام الناس المستخدمين بتاعه ريلمي، راحوا يعني المره اللي فاتت لما نزلوا الريلمي 6 برو الناس اتضايقت، قالوا لك موبايل 90 هرتز والشاشه ال سي دي ومش عارف ايه، فقلت لهم لا يا معلم خد موبايل من نوع امولود وكمان معاهم ال 90 هرتز. ومعانا موبايلين من اصل ال5 موبايلات اللي احنا بنقارن ما بينهم الشاشه بتاعتهم من نوع اي بي اس ال سي دي، وهم الريلمي 6 برو طبعا عشان زي ما قلت لك كان عيب خطير في الموبايل ده. وتاني واحد معانا هو كالعاده الهواوي نوفا 7 اس اي، لان زي ما انت اتفرجت على الفيديو اللي فات هتلاقي ان هواوي ما بتلعبش خالص في نقطه الشاشه، بس بتلعب لك في نقطه بقى الاداء، بطاريه مش عارف ايه، يعني الشاشه بالنسبه لهم مش افضل حاجه. فمن الاخر كده عندك الريلمي 7 برو يعتبر مديك شويه افضليه، لان هو بيديك كل حاجه انت بتدور عليها. يعني مثلا فريش ريت عالي، خد شاشه من نوع سوبر امولود بقى والوان كويسه ومش عارف ايه، خد الوان حلوه مش عارف ايه، شاشه شكلها لطيف، هول بانش مش عارف ايه، كل الحاجات دي موجوده في الشاشه هنا. بس برضو خليني يعني عشان الواحد يريح ضميره كده، خليك عارف ان المي نوت 10 لايت هو جايب شاشه من نوع امولود بس مش بال 90 هرتز، بس جاي لك بشاشه بايدج، ويا حلاوه الايدج بقى. وبالنسبه للناس ياما وانا من ضمنهم انا بحب الايدج جدا، فده يعتبر نقطه قوه جدا في الموبايل ده لو انت هتضحي بالريفريش ريت العالي. بس برضو خليك عارف ان هو الشاشه جايه بنوتش، فيعني تحس ان هو تصميم جامد قوي من الجناب، بس من فوق شكله قديم جدا. فحسب انت وراحتك، عايز حاجه بريفريش ريت عالي فاشتري الريلمي 7 برو، عايز حاجه شكلها بايدج بقى ومش عارف ايه فعندك المي نوت 10 لايت. فحسب انت واختيارك هتختار ده او ده. ونيجي بقى تاني نقطة معانا وهي المعالج. والصراحة المرة دي للأسف الشديد نقطة القوة
ما بقتش موجوده في شركه ريلمي خالص بالنسبه للمعالج، لان هنا الموبايل جايب ثالث اضعف معالج معانا. يعني مثلا اقوى معالج معانا هو الموجود في الهواوي، وده الطبيعي خلاص، جايب معالج اللي هو الكرن 820. وتاني واحد اقوى معانا هو المينو 10 لايت، جايب بمعالج اللي هو سناب دراجون 730 جي. والتالت بقى معانا هو الموجود في الريلمي 6، هو الموجود في الاوبو رينو 4 اللي هو سناب دراجون 720 جي. طب دلوقتي كده احنا نشتري انهي افضل معالج فيهم؟ فبص، احنا ناس مش بتوع ارقام، احنا ناس بتوع استخدام. انت عندك الريلمي 7 برو من الاخر كده، ممكن اقول لك ان هو بتالت اضعف معالج، بس يعتبر افضلهم كاستخدام. هتقول لي ليه بقى؟ في دبانه لعينه طالعه لي في الفيديو ده، معلش نستحملها. وده بسبب ان مثلا عندك الهواوي جاي لك بمعالج جامد جدا ومش عارف ايه، بس في نفس الوقت جاي من غير خدمات جوجل، والموضوع ده بيضايق الناس ياما وانا من ضمنهم. وعندك بقى ماشي ان المينو 10 لايت جاي بالمعالج اللي هو ارقاما اقوى، بس في الحقيقه وفي الاستخدام العادي مش هقول لك ان الاثنين يعني مثلا في فرق جامد ما بينهم، لا، هو 720 جي من 730 جي في الاستخدام الفعلي، الاثنين تقريبا يعتبر واحد. هو بس الفرق الوحيد مثلا واحد بيعمل لك يعني اديت للصور احسن، واحد بيستقبل لك واي فاي احسن، مش عارف ايه، لكن في الاستخدام الطبيعي مش هتحس بفرق. وكمان لو احنا هنتكلم برضو يعني كنقطة قوة او نقطة افضلية شوية، فانت عندك الريفريش ريت العالي اللي هو 90 هرتز، بيخلي لك الموبايل تحس ان هو اخف من اي موبايل تاني حتى لو جايب بمعالج اعلى. يعني في الاستخدام العادي هتحس ان الموبايل ميه معاك، وحتى في الالعاب هتلاقي مفيش تقطيع في الماء بسبب الريفريش ريت العالي. فلو هنتكلم بقى كنقطة افضليه في الاستخدام الفعلي، فانا شايف ان الريلمي 7 برو بيديك اداء يعني مثالي الى حد ما، مش الافضل طبعا، مش البريمو جدا، مش عارف ايه، بس مش هقول لك ان هو اقل من المنافسين، لا، هو موازي ليهم جدا. ونروح بقى لثالث نقطه معانا، الا وهي الكاميرات. وهنا بكل قلب جامد يعني احب اقول لك ان الريلمي 7 برو بيتفوق على كل المنافسين يعني الى حد ما، او برضو بقوه بسيطه، لان هنا عندك الكاميرا الاساسيه جايه بحجم 64 ميجا بكسل، وبرضو احنا قلنا مش بتوع ارقام، فاستخدام عادي الكاميرات هنا منافسه جدا، بتديك دايناميك رينج محترم جدا، بتديك الوان كويسه جدا، وبرضو بتديك تفاصيل محترمه جدا. فكاوفر اول لا، الكاميرات هنا كويسه جدا سواء في الاضاءه العاليه او في الاضاءه المنخفضه. وتعلي كمان على المينو 10 لايت اللي هو كان بالنسبه لي من افضل الكاميرات في الفئه السعريه دي. ولو هننتقل بقى للكاميرا الاماميه، فهي برضو تعتبر اعلى منهم، لان هي جايه بحجم 32 ميجا بكسل، وزي ما قلت لك برضه احنا مش بتوع ارقام، احنا بتوع استخدام. وكاستخدام برضه هي بتديك سكين تون كويس جدا، بتديك يعني تفاصيل كويسه جدا، بتديك الوان حلوه جدا. فكاوفر اول انا شايف ان الريلمي 7 برو ككاميرات يعتبر من افضل الكاميرات اللي انت ممكن تفكر تشتريها في الفئه السعريه دي، وكمان في الفئه السعريه الاغلى شويه كمان. ونروح بقى لاخر نقطه معانا، الا وهي البطاريه. هنا عندك الريلمي 7 برو مش جايب افضل بطاريه خالص وسط المنافسين، يعني هو جايب بطاريه 4500 ملي امبير مع الريفريش ريت العالي اللي هو 90 هرتز. هتلاقي البطاريه بتاعتك دي بتقعد معاك 6 ساعات بالعافيه، قصاد مثلا ان المينو 10 لايت مع شاشه اموليد وكمان بطاريه كبيره 5260 ملي امبير هتلاقي قاعده معاك 8 ساعات مرتاح، وممكن اكتر كمان. فلا، في فرق كبير في البطاريه. بس هنا ريلمي الصراحه هي قالت انا ما بلعبش في نقطه البطاريه، انا بلعب في نقطه الشحن، لان هنا مديها لك شاحن اقول لك ايه، افضل شاحن ممكن تدور عليه في الفئه السعريه دي نهائي، لان هي مديلك شاحن بسرعه 65 واط، بيشحن لك الموبايل من 0 لحد 50% في 12 دقيقه، وده رقم يعني جبار مستحيل تشوفه في اي حته تانية. وبيشحن لك الموبايل من 0 لحد 100% في حوالي 35 دقيقه او 34 دقيقه، اللي هو احياء يا جدعان، ده خارق للطبيعه. فانت يعني لو انت بتشتري موبايل علشان مثلا تستخدمه كمده طويله او بتاع، هو الموبايل ده مش بتاعك. بس لو انت مش فارق معاك بقى اشحنه واستخدمه، فالموبايل ده بتاعك وش يعني وش وانت ماما. فنيجي بقى لاخر نقطه معانا في الفيديو، وهي الزتونه. هل الموبايل ده يستحق شراء ولا لا؟ فبص، يعني مش هقول لك مثلا خلاص ما هي الاول موبايل ده وهو ده الجامد قوي من الريلمي ومش عارف ايه، لان هو مش الافضل فعلا، يعني مش افضل حاجه الريلمي قدمتها. هو ممكن يكون منافس جدا قوي جدا مش عارف ايه، بس خلاص تحس ان هو ما بقتش ريلمي اللي هو انت نازل تشتري موبايل هتشتري الموبايل من ريلمي مثلا. لا، انت دلوقتي بقيت ممكن تبص على الموبايل ده وتلاقيه افضل من هنا، تبص على الموبايل ده وتلاقيه افضل من هنا.
ما بقاش فيه الافضليه قوي، وكمان علشان لسه فيه موبايل جامد قوي من شاومي اللي هو الشاومي بوكو اكس 3. اقول لك ايه، الموبايل ده يعني هيضرب باي موبايل تاني في عرض الحائط. يعني خليك متاكد انك مشترك في القناه، عشان لما هعمل مقارنه بين الموبايلين دول هيدغدغوا الدنيا حرفيا يعني. بس خلينا نتكلم في الموبايل ده دلوقتي حاليا بالموبايلات الموجوده في السوق حاليا. الموبايل ده يستحق الشراء ولا لا؟ يستحق الشراء، لان هو بيقدم لك شاشه كويسه، كاميرات منافسه جدا، بيديك اداء مثالي، بيديك بطاريه مش افضل حاجه بس الشحن بتاعه كويس. فكاوفر اول الموبايل هنقول عليه متكامل في فئته السعريه، مش هتقدم فيه تضحيات قوي قصاد المنافسين. يعني اكيد في المنافسين هتلاقي فيه موبايلات بتقدم فيها شويه تضحيات بسيطه العادي يعني. ف قولوا لي رايكم في الكومنتات تحت، هل هو يستحق الشراء ولا لا؟ وطبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك للفيديو، وتنزل تعمل اشتراك للقناه وتفعل زر الجرس عشان في فيديوهات جامده جدا نازله في السكه. وطبعا ما تنساش تتابعني على الفيسبوك انستجرام، تعمل جول لجروب التكاويه، واشوفك الفيديو اللي جاي. سلام.